بسم الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا سميع يا كريم. يقول بعد إن شاء الله يكون حديث صحيح، ثم ليقل: لا إله إلا الله الحليم الكريم. علمه حلمه متسع أوسع من خلقه، إذا حلمه يكفي للجميع لو تيقنوا أن لا إله إلا الله. يقول ثم ليقل: لا إله إلا الله الحليم الكريم، من يتكرم علينا سوى الله؟ ولا أحد يتكرم علينا إلا بإذن الكريم سبحانه وتعالى، ونعوذ به من كل شيطان لئيم. نعود إن شاء الله تعالى.